بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. أعزائي أحبائي متفرجي السيدة جميلة، أمسية سعيدة للجميع إن شاء الله. وأزول أزول نقرا في اللون ما يسمى العباد غير يعزق يا يتبعن. Bonsoir pour tout le monde, les gens qui suivent la chaîne de Madame Jamila. J'espère que vous êtes très contents de me voir, je sais. Alors, cette soirée-là, je vais vous chanter quelques chansons chaouis. راهم بزاف ناس اللي طلبوا مني نغني بالشاويه في les commentaires. نشكركم بزاف بزاف على les commentaires. ربك يحفظ ربك يحفظ ما يسمع في les commentaires نون طرباقا. بسم الله ما شاء الله عليكم، ربي يعطيكم ما تتمنوا ان شاء الله، وربي يحقق جميع الاماني تاعكم يا احبائي يا اعزائي. Je vous remercie infiniment mes frères, mes sœurs, vous avez bien commenté sur moi, c'est très gentil. ما لا لاباس ولاني قلنا نطلبن الغناء يشاويين. خالتي جميلة غني لنا شوية الغناء تاع الشاويه، وماذا بينا نحييو التراث، ما ننساوش التراث تاعنا تاع بكري، النساء تاع بكري كيفاه يلبسوا الجبة التقليدية الشاويه. وبغيت نهدي لكم اليوم هذا الشال، هذا يقولوا له الشان الفيشي، نقراس الشان الفيشي وايد. Je l'ai trouvé ce truc là introuvable maintenant, introuvable. Il était vieux هذا تاع بكري بكري، وايدي ميرا ينقرض الشان الفيشي لاش مالا. انا c'était au hasard, j'ai trouvé ce truc là, je l'ai acheté باش نلبسو pour le mettre comme ça باش pour me voir la vieille تاع بكري بكري السيده. وراح نغني لكم الاغاني نتاعنا اللي كانوا يغنيوهم العجايز اللي كانوا يلبسوا الشان هذا نتاع الفيشي. Alors سمعوني. ويا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا نبي محمد، يا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا صلاة على النبا، يا نبي محمد، يا الفضيل الفضيل علبي يصغر وصايد غيله حابس الحرب النوير، حابس الحرب النوير، الحرية نوير نويرة. يا الفضيل يا الفضيل علبي يصغر وصايد غيله حابس الحرب النوير، حابس الحرب النوير، الحرية نوير نويرة. يا حليلي يا حليلي يا حليلي يا وليدي يا نعتي انا غبريدة يا نعتي انا غبريدة يا دروحة غريبة يا يا حليلي يا حليلي يا حليلي يا وليدي يا نعتي انا غبريدة يا نعتي انا غبريدة يا دروحة غريبة يا حابة نقول لكم كذلك انه كاينين بزاف ناس قلوبهم معمرين، هذا مظلوم، هذه وحده مسكينه متلقه مظلومة مهمومه، الدري النفقات ما كانش، الزوج ما حبش ينفق، راهم بزاف يعانيو ويشتكيو عندي همومهم، يقولوا لي خالتي جميلة نحنا شوية على قلوبنا. كاينين الناس احبوا بنات وما داوهمش. Le problème c'est que ساعات والدين الطفل ما يحبوش هذيك الطفلة، ولا والدين الطفلة ما يحبوش الطفل، ويبقاو مهمومين. ما لا يحبوا ينحيو على خاطرهم، يسمعوا وخلاص. ما لا سمعوا surtout يا قلان ريشاويين غرسن لاباس الهموم نسن باينة الغنايه حسنيني غميره راح حسني روح قد قد راح نحط لهم اليد على الجرح. على كل حال تابعونا. جيت يا هوا تغني وغلبس الغلبة ويزريغة ويفهمنها إله غني ويفهمنها إله غني وهيدي الهنا وهنا. إيوا جيت يا هوا تغني وغلبس الغلبة ويزريغة ويفهمنها إله غني ويفهمنها إله غني وغادي الهرنا وهنا. يا جيت يا هوا تغني وغلبس الغلبة ويزريغة ويفهمنها إله غني ويفهمنها إله غني وغادي ظهرنا وهنا. يا عيال صدواي ذو مهراس هذا الطالب يسوك الراس اتقن الرايان ما ياس ويتقن الرايان ما ياس هكردا والناس بعراس. يا عيال صدواي ذو مهراس هذا الطالب يسوك الراس ويتقن الرايان ما ياس ويتقن الرايان ما ساكردا والناس بعراس. يا عيال صدواي ذو مهراس هذا الطالب يسوق الراس ويتقن الرايان يماس ويتقن الرايان يماس كرنا والناس بعراس. 5000 ذي الجبينو 5000 ذي الجبينو يلي سعامي ذي الحوشينو يلي سعامي ذي الحوشينو هاي ما يعدى العمارنا. هذه تدل على أنه ناس بكري ب5000 يتزوجوا، ب5000 هذاك هو المهر تاع العروس. بصح قاعد يستنى 5000 في جيبه وهو ما حبش يتقدم يخطب. يا منا حضرة 5000 يا منا يعني يقيم يجي للجيب نسيكم غادي يروح غادي يخطب. ما جاب خبر لقى الطفلة تزوجت يتفرى يدين 5000 الناس يعاد الخبر امطوط هنا بصاي كان خلاص يعدى العمر الناس قاعد حاط يدو على خدو. يا 5000 هذي الجبينة و5000 هذي الجبينة اللي زعمي ذي الحوشينة اللي زعمي ذي الحوشينة هاي ما يعدى العمارنا. حابة نشرح لكم parce que الناس كاينين ناس ما فهموش الغنية هذه. يا قلان عيغس الدوا ذو مهراس، هيا عيغس الدوا ذو مهراس هذا الطالب هاي سوق الراس ويتقن الرايان يماس كردا والناس بعراس. عيغس الدوا ذو مهراس الطالب سوق الراس ويتقن الرايان يماس كردا والناس بعراس. هذه كي تكون العجوز وبنتها يتعاونوا على هذاك النسيب، راجل بنتها. يتعاونوا عليه باش ياخذ الراي. اذا كان هذاك الراجل ما ياخذش الراي للزوجة تاعو وتتميزر كدا منا، تشوف العجوزة باللي بنتها في الميزيريه ما حبش يصرف عليها، بالك يبغي وحده اخرى ويخليها هي بين قوسين كدا، وتجري العجوز للحيله، تلجا الى الحيلة تاع السحر والشعوذة. هذيك الساعة الدواء ذو مهراس، تبدا تهرس، تجيب هذوك العقاقير وتهرس وتخدم له باش تبعث للزوجة تروح توكلو، وتسيي الزوجة هذيك تسيي السعد النس، تروح ازدهرس مليح يعقر واستوي استوي وريازنس باش انا ديتش وهذه بدو يتتو ريازيديني تتي تتم بصح ça n'a rien donné. يبدا ياكل هذاك السحر، il mange le truc qu'elle prépare la vieille la mère، elle prépare الشعوذة اللي هي السحر باش le mari il doit obéir à sa femme. La belle-mère تبدا توجد مالا ويبدا ياكل المخلوق هذاك، تهرسلو تديلو مرتو ياكل، النكشه لا يسودريس تعيا توكلو له مازال il est sévère، مازال راه واعر معاها والو. وتبدا تيس هذيك العجوز تقول له عييت بالدواء والمهراس، والطالب بالكراس، طالب يكتب وهي تهرس العقاقير وتبعث له ياكل، ولا ça n'a rien donné. Traitement هذاك ما دارش المفعول تاعو. ضحك وضحك لكم الدنيا يا ولادتي. Traitement دين السحر زديا وضي تفسيس ورعادي التغاجنا، هي تكتب له وتهرس له وتبعث له، هو داير القرون يكمل خلاص يولي زي خلاف. هذيك الساعة واش تقول له؟ تقول له كرداو الناس بعداس، مادام ما يحكم فيه والو، هيا نوضي بنتي تطبق بنتها وتروح، هيا والناس خليه على روحه. وقلت قلنا رايني ماس كرداو الناس بعداس. اني ضحكتكم شوية. عين الحرة سوى اللي ساير فاضل ما هنا صرواحي هنا صرواحي حاط دراهم في الخزنة. عين الحرة سوى اللي ساير فاضل ما هنا صرواحي هنا صرواحي حاط دراهم في الخزنة. عين الحرة سواها اللي ساير فاضل ما هنا صرواحي هنا صرواحي حاط دراهم في الخزنة. جدي عماري اللي حدر الصحراء عبي الثماري عبي الثماري بدقلتنا هور الحرايها. عمي عماري وحدر بجمالك الصحراء عبي الثماري عبي الثماري بدقلتنا هور الحرايها. يا الهوى مدريرة الهوى مدريرة هنا يا سيد الله رقدني ريرة. يا الهوى واللوحة الهوى واللوحة على جالك يا لالا الكبدة مجروحة. يا الهوى والورياسة الهوى والورياسة على جالك يا لالا راني لابياسة. يا الهوى واللوحة الهوى واللوحة على جالك يا لالا الكبدة مجروحة. يا الهوى واللوحة الهوى واللوحة على جالك يا لالا الكبدة مجروحة. يا لهوان الصحراء، لهوان الصحراء، هنا ياسي والمار قدام بحرها. يا لهوان الصحراء، لهوان الصحراء، هنا سلال نهار قدام بحرها. نخليكم في رعاية الله وحفظه. ان شاء الله هاتي اللي مستمتع مسقيتش الغناء شاويا. خالتي جميلة تمثل كل شيء. خالتي جميلة toute option، راكم شكرتوني بزاف les commentaires، حطيت يدي على الجرح، نحيت لكم على خاطركم، عطيت لكم الطاقة الايجابية malgré راني عيانه والخدمة je prépare نوجد للخدمة تاعي، العيا داير حاله. ملا فاصل موسيقي défoulيت معاكم شوية، نتمنى تكونوا ان شاء الله عجبوكم les vidéos. اتهلاو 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 في les j'aime وتهلاو في les abonnés، كثرونا les abonnés يا بن عمي، طلعوني وانا نفرحكم. تحياتي الف تحية، السلام عليكم ورحمة الله.